Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم بهذا الفيديو مثل ما شايفين معي بسام. بسام هو بيكون ابن خالتي وانا بنت خالته. Okay. لا. Okay، اذا ما بتعرفوه هو كمان عنده قناة على اليوتيوب عملها جديد، روحوا دعموه، رح تشوفوا اسمه موجود هون وكمان موجود تحت بال description box اللي هو ال link تبع قناتي على اليوتيوب. رح تشوفوا هنيك تحديات كثيرة معي انا واخواتي البنات وفيديوهات بتخص له. So خلينا نحكي عن فيديو اليوم. فيديو اليوم رح يكون كثير مضحك، كثير كثير كثير، لانه كثير انبسطنا ونحن عم نمثله. فيديو اليوم رح صحيح قول شيء، قول مرحبا. ايش بدي اقول؟ خلت لي بعدين. يلا يلا. عم بشوف عم كيف انصدمت. يلا. يلا. Hi guys. Welcome to another video. مرحبا شباب الصبايا، كيفكم؟ انا اليوم مع معي. ناري وراح نسوي فيديو كثير حلو سوا، وبتمنى تعملوا لي دعم على قناتي الجديدة بيسو TV، وان شاء الله يعجبكم اعمالي والفيديوهات اللي رح شكراً. اسويها، وشكرا كثير. Okay، فيديو اليوم رح يكون كثير مضحك، رح يكون مواقف غريبة بتصير بين الأخ وأخته. طبعا بس بتصير معي. بتصير معه لأنه عنده أخت بيعمل هيك مع أخته، وأنا بواجه نفس الشيء وقت تكون مع أخواتي الشباب. هي رح تكون مواقف فيها تكون غريبة، فيها تكون محرجة، بس صدقوني بتصير بين كل أخ وأخته. انا مجربه، واللي ما عنده مثلا اخوات شباب او اخوات بنات يمكن ما عايشين هذا الشيء. بس بدي اقول ما بدنا الشباب يزعلوا منا اللي عم يتابعونا، انتم بتجننوا، بس عن جد في مواقف بتصير، وفي مو كل الشباب بيعملوا هالمواقف، بس في شباب هيك بتعمل. هذا الفيديو رح يكون مواقف غريبة البنت بتواجهها من الشاب، اللي الاخت بتواجهها من الاخ، بس الموجود على قناة بيسو رح يكون الشاب بيواجهها من البنت، يعني ويا خلينا نبلش. خلينا نبلش، يلا. تعال بسرعة نصور سيلفي ناري. طب يلا، جاي جاي جاي، ثواني. يلا. يلا. جاهزة؟ ظابط؟ ايه ظابط. يلا. يلا، صورة واحدة بس، ها؟ رح احاول اذا طلع القطة حلوة خليتكم حلوين. تعال تعال هون عم بس. Watch an any. شو عم تسوي؟ عندك عندي ما عم افهم شي، يا الله ساعدني. شيء والله. ها؟ انت مخلص ريح حالك يعني الجامعة. لا. بدك روح. جنو نطو. انت برا برا، طلع برا، اطلع، خلص طلع برا، بدي ادرس. يا الله، امي تعي خدي ابنك. الو، كيفك؟ شو عم تعمل؟ والله متسطح. شو في ماشي؟ كيف كان يومك؟ والله اليوم كان جو حلو، طلعت مشينا شوي، بعدين رحت لعند الرفيق. رحت بعدين عند الرفيق قعدنا وبس. كان عنا سهرة والله، بس ما رحت. تعبان شوي. حاج بسام. النكد؟ عندك غير بسام. النكد؟ بسام، hello. شو في؟ حاج بدي انام، بدي انام، صار الساعة 5 الصبح، بدي انام. انامي مين مسكي؟ اوف يا خدي دبدوبك ونامي. تعال هون، تعال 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 هون، تعال. انا؟ تعال. اعطيني تليفونك. شو بدك تليفوني؟ شو؟ عندك تليفون؟ ما بعرف بدي اضحك معك، اعطيني. وقف وقف. مين هذا عمار؟ وين داخل؟ طلع من الواتس، طلع من الواتس. مين هذا عمار؟ مين عمر؟ مين هذا عمار؟ مين عمر؟ مين هذا رامي؟ اعملي حالك ما بتعرفي. شيلي ايدك. اعطيني موبايلي، اعطيني موبايلي، ما بدي. هات موبايلي هذا الي، ما بصير تدخل على خصوصياتي. حق على امك اشتريت لك موبايل وجلعت شيء. وين هذا؟ هدي شوي شوي مامي. شاكولا. آسيا. قبل شويش هدي هدي شويش. على شيء بس هاي. أمي. ايه فهمنا. مش بعرف مش بعرف مش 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 على شيء هون مش لا لا ما عليه شيء، ما مش بعرف. كولا تفضل. في وينك؟ هون هون تعال. اختي شو؟ ممكن اطلب منك طلب؟ خير. بدي سماعاتك. ما بدي، ما في. بس ساعة، بس ساعة. كل مرة بتعمل هيك وبتعرف شو بيكون نهاية لا الموضوع. بس ساعة، بس ساعة، بس ساعة. بتعرف انه هذيك المرة استعرتهم مني نص ساعة؟ لا بس ساعة، الله اعطيني اياهم. روح موجودين بالسحابة، روح. okay يلا. ساعة ها؟ يا الله وينه هاد؟ طلع الساعة، صار له ساعتين اخذ الهي. ماشي ماشي، إذا تاني مرة بعيرك سماعاتي. ماشي. اختي شو هاد؟ وينك يا حبيبي لهلا؟ وينك؟ هاتهم. اسمعي، ما بدي اقول لك شغله بس ما تزعلي. شو صار؟ صاير شيء؟ لا. صار شيء لأمك؟ لا لا ما صار شيء. اختي ليكون. اسمعي، سماعاتك انقطعوا بس والله مو بقصدي، يعني مو انا قطعتهم، هذا يزن رفيقي، يعني مو بقصده وضربت ايديه وهيك ليش هيك؟ يعني الله لا يوفقك، الله لا يوفقك يا حقير يا لك. إذا تاني مرة بعيرك اغراضي اخ منك يا الله. ليش؟ شو عم تعمل؟ حاج ترك ستيف. اوه تقريبا بده يصير مليون مشاهدة. wow. ايش عملت؟ ايش عملت؟ ايش عم تلعب بإنفك جنبي؟ اه؟ قوم من تختي، قوم من هون. شيء. وين من قلعة؟ رايحة مع رفيقتي ندور شوي. وليش كل هالمكياج؟ ما حاطة مكياج. ما حاطة مكياج؟ طالع على المراية بتخاف منك. والله ما حاطة مكياج. ها؟ ما في شحاطة هون؟ ما في كرة تحت. وين رايحة؟ نروح نتمشى بالسوق شوي. طيب امسحي المكياج أحسن. ليش تمسح؟ ماني حاطة مكياج، شوية ماسكارا، شوية كريم، شوية concealer، شوية ماسكارا، شوية حمرة، شوية contour، شوية حمرة خدود. بس؟ بس. طيب هاي لمين هاي؟ هاي إلي، بدي ألبسها وأنا طالعة. طيب شو رأيك هاي خليها تطبع بوجهك؟ لا لا خلص خلص امسحه، خلص بمسحه، خلص خلص. صحيح. أمين أنا رايحة، بدك شيء؟ يلا دايما ماشي، bye bye ماما، bye bye. تعال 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 تعال، وين رايحة؟ شو وين رايحة؟ وين رايحة؟ من وين طلعت لي أنت؟ وين رايحة؟ رايحة مع رفيقتي. مع مين؟ مع رفيقتي. ايش اسمها رفيقتك؟ سهى. مين سهى؟ لك سهى أخوها الحلاق. ما في روحة، تعال. أخوها الحلاق ما في روحة، تعالي. لك أخوها شو أخوها؟ أخوها بالحلاق، أخوها بالدكانة. لك أبوها أبو الصالونات، أبوها أبو الصالونات وأمها بتعمل حلويات طيبة. ما في. لا لأن أبوها تبع الصالونات ما في، تعالي. لك سهى الحلوة. ما في. حلوة؟ ايه حلوة. امشي نروح وصلك. ها قد يلا امشي. روحي استني السيارة تلاقيني لاحق. يلا نمشي. هذا كان كل شيء، بتمنى تكونوا حبيتوه وانبسطتوا وضحكتوا معنا، متأكدة انكم ضحكتوا وبتمنى ما حدا يزعل منا لان هيك مواقف بتصير مع الكل اكيد. يعني بس نحن عم ننقل الواقع للكل، عم ننقل هذا الشيء حتى نفرجي الكل انه هيك بصير. مثل ما قلت لكم ما بصير هذا الشيء مع الكل، بس عن جد في هيك عالم. اذا حبيتوا الفيديو خلونا نوصله ل 50,000 like. 50,000 like، متأكدة رح نوصله لأنه يعني نحن تعبنا. شو نحشو؟ انتو كرماء، نحشو بيقولوا هاي شو المثل؟ انتو كريمين ونحن بنستاهل. ايوه، وتابعوا الجزء الثاني فورا هلا فورا، اعملوا like، روحوا على قناة بيسو، اشتركوا بقناته لأنه الجزء الثاني كثير حلو، كثير كثير. على قناتي راح تشوفوا الرابط تحت الشاشة. تحت تحت، يعني هذا لسه ما تعود عليها. بالصندوق الوصف. صندوق الوصف. okay. تابعونا على انستغرام، سناب شات، الفيسبوك، الي ولإله رح تشوفوا كل اسمائنا موجودة على الشاشة وصندوق الوصف، كل شيء. اشتركوا بقناتنا، نحن بنحبكم كثير.